الليد بروفايل هو احدث صيحة في عالم اضاءة المنازل والمكاتب والمحلات التجارية، وبيوفر لك امكانية انك تعمل تصميمات للاضاءة مبهرة جدا وجميلة واشكال لا حصر لها. يعني تقدر مثلا تستخدمه في بيتك في انك تعمل تصميم مميز لاضاءة السقف او الحوائط، او تقدر تستخدمه في انارة درجات السلم او في المطابخ او الدريسنج روم بشكل شيك وعصري. لكن طبعا في مجموعة من النصائح والحاجات المهمة جدا اللي لازم تاخد بالك منها وانت بتشتري الليد بروفايل، علشان ما تحطش فلوسك في المكان الغلط، او علشان ما تشتريش منتجات رديئة وبتبوظ بسرعة، او حتى علشان ما تشتريش منتجات بسعر مبالغ فيه قوي وهي ما تستاهلش الفلوس اللي اتدفعت فيها. فتابع معايا الفيديو للاخر عشان تعرف ايه هي اهم الحاجات اللي لازم تاخد بالك منها وانت بتشتري الليد بروفايل. السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد. ازيكم يا شباب، اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير دايما يا رب. دلوقتي وانت بتشتري الليد بروفايل هتبتدي تسمع ليه اسعار كتير بتبتدي من ال100 وال150 جنيه للمتر، ويمكن توصل لحد ال500 جنيه للمتر. فخليني ابسط لك الموضوع واقول لك ايه هي العوامل المهمه اللي بيتحدد على اساسها اسعار شراء الليد بروفايل، علشان تبقى عارف اللي بيبيع لك ب100 بيبيع ب100 ليه، واللي بيبيع ب500 بيبيع ب500 ليه. بس في الاول يا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه لو لسه مشتركتش، علشان يوصل لك كل جديد من محتوى القناه وما تفوتكش اي فيديوهات جديده. ويا ريت ما تنساش تعمل فولو لصفحه الفيسبوك لو بتتفرج علينا من على الفيسبوك. ودلوقتي يلا بينا نبدا. موضوع الليد بروفايل ده متقسم لاربع اجزاء مهمين جدا. اول جزء هو النوعيه بتاعه الليد نفسها اللي انت بتشتريها، وطبعا موضوع الليد ده بحر كبير وعالم كبير فيه كميه شركات وانواع لا حصر لها. بس خليني اقول لك ان اللمبه الليد نفسها في منها 3 انواع، وهم ال 28 35، ودي بتكون اللمبه اللي شكلها مربع، ودي افضل تشيب وافضل انواع الليد اللي بتستخدم في الليد بروفايل، لانها بتستخدم تكنولوجيا اعلى في تصنيعها وبتدي لك اضاءه اقوى مع توفير اكتر لاستهلاك الكهرباء عن النوعين التانيين اللي هم ال 35 28 وال 50 50. ودول بيكونوا اقل جوده ولا يفضل استخدامهم في الليد بروفايل، وهقول لك ليه كمان شويه. بعد كده انت لازم تبقى عارف انت عايز الليد ده ليه، يعني هل هتستخدمه كاضاءه اساسيه عندك في المكان، ولا هتستخدمه لمجرد الشكل الجمالي، علشان ده هيترتب عليه بعد كده اختيارك لقوه الاضاءه بتاعه الليد نفسها. لان طبعا زي ما قلت الانواع بتاعه الليد كتير جدا، وكلها بتيجي في شكل البكره اللي زي كده. البكره دي بتكون 5 متر، فكل البكر بتاع الليد شبه بعضه، ولكن بتختلف في النوعيه بتاعه اللمبه نفسها وفي عدد اللمبات نفسها في المتر الواحد. يعني الشريط ده مثلا هتلاقي فيه 240 لمبه في المتر الواحد، لو عديتهم دول لمبه لمبه كده هتلاقيهم 240 لمبه في المتر الواحد. في انواع تانية بيكون فيها 120 لمبه في المتر الواحد او 70 لمبه او اقل. مش بس كده، لا كمان بتفرق في قوه الاضاءه او قوه الوات بتاع اللمبه نفسها. يعني الشريط ده 240 لمبه بقوه 30 واط، وفي شريط تاني بيبقى 240 لمبه بقوه 24 واط، وفي كمان بيبقى بقوه ال 20 واط او ال 16 واط. يعني نفترض مثلا انك عندك تصميم زي اللي قدامك دلوقتي، وانت عايز تستخدم نوره كإضاءة أساسية، يعني محتاج نور قوي. ففي الحالة دي هيكون أفضل حل ليك إنك تشتري الليد ال 240 لمبة في المتر بقوة 30 واط زي اللي معايا دلوقتي، وطبعا ده هيكون أغلاهم سعرا. ولو ميزانيتك محدودة شوية ممكن إنك تشوف ال 240 ليد في المتر بقوة 24 واط مثلا. لكن لو هتستخدمه كإضاءة جمالية بس، فممكن انك توفر شوية وتجيب الليد ال 240 لمبة في المتر بقوة 20 واط او اقل. لكن انا في الحقيقة بصراحة مش بفضل استخدام الليد اللي بيكون اقل من 240 لمبة في المتر زي ال 120 او ال 70 لمبة، لان انت لو جايب ليد 120 لمبة والكفر او الديفيوزر البلاستيك اللي راكب عليه من نوع خفيف شوية، هتبتدي تشوف اللمبات معلمة او عاملة نقط او بيكسلز بتخلي شكل البروفايل مش حلو. واخر حاجة في اختيار الليد هي درجة لون النور او الكلفن بتاعه. هتلاقي في درجة النور الورم الدافي ال 3000 كلفن زي اللي معايا دلوقتي، والاضاءه البيضاء ال 4000 كلفن، والكول لايت ال 6500 كلفن، بالاضافه للالوان الصريحه زي الاخضر والازرق والاصفر والاحمر. وده كان بالنسبه لاول واهم جزئيه، وهي اختيار الليد. اما تاني جزئيه مهمه وانت بتشتري الليد بروفايل هي اختيارك لقطاع الالومنيوم نفسه اللي هيركب فيه الليد بروفايل. لان طبعا القطاع بتاع الالومنيوم ده هتلاقي فيه منه انواع كتير، وهتلاقي المصري وهتلاقي الصيني وهتلاقي المستورد من دول تانية. ولكن العامل المهم في الموضوع ده هو التخانه نفسها بتاعه القطاع بتاع الالومنيوم، لانك هتلاقي منه التخانات بتبتدي من اول النص ملي اللي بيتقال عليه ألمونيوم خفيف لحد الملي او ملي ونص اللي بيتقال عليه ألمونيوم محمل. والتخانه دي هتفرق معاك في حاجتين مهمين جدا. اول حاجه وهي ان شريط الليد لما بينور لمده طويله فطبعا بينتج عنه حراره، والحراره دي بتزيد كل لما اضاءه الليد بتكون اقوى او الوات بتاعه اعلى. فقطاع الألمونيوم بيكون ليه وظيفه مهمه، وهي انه بيكون زي الهيت سينك اللي على البروسيسور بتاعه البي سي. يعني الالومنيوم ده بيوزع الحراره اللي خارجه من شريط الليد. فلو انت دلوقتي مثلا جايب ليد قوي زي ال 240 ليد ده في المتر بقوه 30 واط وركبته في عود الومنيوم تخانه نص ملي، فتوزيع الحراره فيه هيكون ضعيف، وبالتالي هيأثر على العمر الافتراضي للليد ويخليه يتحرق بسرعه. مش بس كده، لا كمان العود الالومنيوم النص ملي بيتمدد او بيتاثر بالحراره بشكل اسرع من الواحد ملي، وبالتالي بعد سنه من التركيب مثلا بتبتدي تلاقي عود الالومنيوم ابتدى يبقى فيه تمويجات او انحناءات او يفك من مكانه.
ولذلك الافضل انك لو هتجيب ليد اضاءته قويه يبقى لازم يركب في عود الومنيوم محمل تخانه 1 مللي علشان يستحمل الحراره ويوزعها بشكل افضل ويحافظ على الليد اطول فتره ممكنه. وعود الالومنيوم نفسه بيكون شكله شبه كده، ده بيكون طوله مترين تقريبا، والعود ده موجود منه قطاعين، القطاع الداخلي والقطاع الخارجي. القطاع الداخلي او القطاع الغاطس جوه الحائط ده بيكون شبه القطاع ده، هتلاقي فيه شفتين كده في الجنب علشان تقدر انك تثبته جوه السقف او تدفنه جوه الحائط. وطبعا بينفع يركب على اي نوع من انواع الحوائط او الاسقف، سواء كانت جيبسون بورد او يعني حائط اسمنتي او حائط سيراميك. ولكن الفكرة هنا انه عشان بيحتاج انك تحفر له في المكان، فالافضل انك تركبه في اثناء فترة التشطيب الاولانية. ولكن لو انت المكان عندك متشطب فعلا ومش محتاج بقى تدخل في المتاهة بتاعة الحفر دي تاني، فتقدر انك تجيب القطاع الخارجي اللي زي كده. برضو بيكون ليه كذا طريقة للتثبيت بتاعته، وبيدي لك نفس الشكل وبيدي لك نتيجة كويسة جدا. بالنسبة بقى للمقاسات بتاعة القطاعات دي في العرض، فهتلاقي منها كل المقاسات بتبتدي تقريبا من اول اللي هو السنتي وبوينت 3 مللي زي ده تقريبا ارفع قطاع، لغاية ال 12.5 سنتي اللي زي ده. وهتلاقي برضو منهم الداخلي وهتلاقي الخارجي وهتلاقي كل اللي انت عايزه. في حاجة مهمة بعد كده في القطاعات دي، وهي الكفر بتاع البلاستيك اللي بيغطي الليد نفسه، اللي هو الكفر اللي زي ده هتلاقي برضو منه انواع كتير الكفر ده، وهتلاقي منه خفيف وهتلاقي منه تقيل. ولكن شركة مودرن الكتريك عندها انواع كويسة من البولي كربونايت اللي بيضمن لك ديفيوز او توزيع حلو للنور. وكمان هتلاقي الكفر نفسه الخامة بتاعته حلوة وبيتقفل باحكام جدا على القطاع بتاع الالومنيوم، مش بيسرب ميه خالص. وهتقدر انك تستخدمه لو عندك مثلا ديزاين في اوت دور، لو عندك مثلا جنينه وفيها برجوله، او لو عندك كافيه مثلا وفي مكان بره محتاج انك تعمل فيه اي ديزاين بالاضاءه، فتقدر انك تستخدمه بره ومفيش اي مشكله مع المطر والميه والكلام ده. وده كان بالنسبه لتاني جزئيه مهمه، وهي اختيار القطاع بتاع الالومنيوم. اما بالنسبه للجزئيه الثالثه المهمه او ما تقلش اهميه عن الجزئين اللي فاتوا، وهي اختيار الادابتور او الباور سبلاي اللي هتنور بيه كل الكلام ده. والموضوع ده انا مش هتعمق فيه قوي دلوقتي، ولكن هفرجكم الباور سبلاي اللي معايا. ده باور سبلاي سليم بقوه 300 واط من الانواع الكويسه جدا اللي عند شركه مودرن الكتريك. ولكن الموضوع ده انا مش هتعمق فيه قوي دلوقتي، لانه هيبقى محتاج حد متخصص علشان يقدر يحسب لك الاحمال بتاعه الليد دي، وهتحتاج كام ادابتور او هتحتاج ادابتور كام واط بالظبط. لان كمان الموضوع ممكن يبقى تصميم، مثلا حد يقول لك ان التصميم ده هيحتاج 300 واط، في حين ان حد تاني ممكن يقول لك ان التصميم ده برضه هيحتاج 300 واط، ولكن هنقسمهم على 2 ادابتور سليم زي كده، على اساس ان ده هيكون افضل او احسن للاستخدام. فالموضوع محتاج حد متخصص. ولكن لو انتوا عايزيني يعني برضو اعمل لكم فيديو عن ازاي تحسب الاحمال بتاعه الباور سبلاي، او انك تختار الباور سبلاي كام واط بالظبط، فاكتبوا لي عن الموضوع ده في التعليقات وان شاء الله اعمل لكم عنه فيديو تاني. اما رابع جزئيه واللي يمكن بعتبرها اهم جزئيه واهم من كل الكلام اللي فات، وهي مين هيركب لك الكلام ده. لان انت مهما طبعا صرفت فلوسك في خامات غاليه وفي خامات كويسه، فاللي بيركب لك لو مش محترف او مش فاهم فاكيد هيخسرك فلوسك وهيبوظ لك شغلك. بالاخص كمان مع التصميمات اللي بتكون صعبه شويه وفيها تدخلات وتقاطعات كتير، فبيحصل فيها كوارث. لان طبعا في ناس يعني ما بتبقاش محترفه قوي وبيبقى الفينش بتاعها مش حلو. وكمان في ناس بتستسهل في التركيب، يعني الليد ده مثلا هتلاقي فيه زي دبل فيس كده ورا عشان هو بيتلزق في البروفايل، فالمصنع عامله كده. وطبعا بما ان في انواع كتير من الليد، فاكيد هتلاقي في انواع كتير من الدبل فيس، وهتلاقي في حاجات بقى اللزق بتاعها جامد وحاجات اللزق بتاعها ضعيف. طبعا اللي بيركب لو بيعتمد بس على الدبل فيس، فهتيجي تلاقي نفسك بعد مثلا سنة سنة ونص، والموضوع ده انا شخصيا عانيت معاه، انك هتبتدي تلاقي البروفايل، يعني هتبتدي تلاقي الليد ده بيقع جوه البروفايل وبيبقى شكله وحش جدا. ودلوقتي تقدر انك تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي هتظهر قدامك. وفي النهاية يا ريت ما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.